يا مالك الملك ويا عظيم أدعوك بالأسماء متدرئا يا من يجيب ملكا خالق يا بارئ يا مدبر يا من جميع البرنساء قادر يا مدبر الفعال لما تريد صرفه أنت الواب وابلنا البصارى سعادة مبادئ قدس لنا القدوس يا مهيمن وهب لنا الأمان يا عدل يا حليم يا خبير ويا غفور أنت يا كبير نسألك المراتب العلية وهب لنا مصيبة ثانية غايب الإيمان والرجال قلبي وبالأسرار والإرفان واغفر لنا ذنوب يا غفار واستر لنا عيوب يا ستار وارفع لنا مقدار يا رفيع أجب لنا دعاء يا سميع وافتح لنا فداه يا كريم أبواب كل خير يا حليم أنت البصير وهب لنا البصير قائدة إلى الهدى منيرا أسألك الإجابة يا مؤيس يا مذل والرضا بذول كل بنا لطيف وأنت الحكم فيما قضيت مكرما فاجعل لنا وجود يا سماء أنت الفتيح لا سواك يعتمد اغفر لنا وعبيد ذات المسيح عدونا وما بنا واقم لنا حكيم بالخيرات وزيدنا وسير بالعباد حفيظ يا موني ويا جليل فضل لنا حبيب يا وكيل يا حق يا مبدي يا معيد يا حي يا قيوم يا لمسار الأضراس يا سيد يا سر يا الوصول يا رشيد أنت الولي هب لنا الولاية والصدق والقربة بالعناية يا موسي يا موي ويا مميت آي الكل ثم لا تميت ونجنا مجيد من رضايا وفتنة ومينة بلايا يا واجد الموجود أنت الواحد ما للبراء رب سواك ماجد يسر لنا يا متعال الوحدة أنت الرجاء العالمين حسامك الجلال والإكرام جنابنا بحرمة الإسلام أفو يا صبوركم أفو أنت الرؤوف هب لنا يا در يا نبي يا علي منافع الدارين يا غني حفيظ يا مانع كن حسين بجندك العلي كل عين متين يا قوي أنت الوالي فهب لنا قوى بلا هوالي واجمالنا يا جامع الستات سملتنا دبا بلا ستات أول يا آخر لا بداية أيضا كسا كماله يا باقي لا تنال الرزايا فهم لمن تدرك المنايا وادو لهم يبنى الرقيق بلسة غادية المجيد أرسل لنا باقي يا مجيد رزقا حلالا واسعا ظاهر يا بعدكم مؤيدا لنا وللإداركم ممددا ممن يريد كيدنا كن منتظم فبيد يا كبيد أيضا يا مفسد المقدم المؤخر تقدما إلى الذي يطهر يا من إليه ترجع الأمور فرج عن المغلوب يا جبر لنا جبر للعباد يا داهر فوق الكبير سخر لنا وجود يا قهار أنت الذي يكون ما ملك يا مكون الأفكار يا متكافر الأنفال وسيلنا الأرزاق يا رزاق من السبحان نجيبها يا بر يا تواب كن منوها قبل المنون توبة نصوحا نوّر لنا يا نور أنت الهادي يا المنادي داعيا ينادي أنت السلام وهب لنا سلاما عند السؤال ولد القيامة فعيش يا وارث لا رصاصا فتجعل الفداء في مقادي عند مليك معتدل ناهي عن النيران حيث مصاب من حيث ما حسيت على الموت في مسجد النزل يا ربنا يا ربنا يا
ربنا أجب لنا وهب لنا وهب لمن بهذه القصيدة ذاك ما يريد عديدا بالحق لا يهدي وبالأسماء وحكما ثم صلاة وسلام سرمدا على النبي ثم صلاة وسلام سرمدا على النبي وعلي أحمد وعلي ذر الله الخير وصحبه يا ربنا يا ربنا يا ربنا أجب لنا وهب لنا فضل حيدروا يلا جنو قرنا